امدرا دكتورة، داز كلشي مزيان؟ بنتكم بخير، لاباس عليها. وال bébé؟ درنا اللي في جهدنا نعتقوه، ولكن حالته كانت صعيبة. البركة في راسكم. فين هو ولدي؟ مالكم ساكتين؟ قولوا شي حاجة. ال bébé مات، الله يصبرك يا بنتي. ما يمكنش. الو، شكون معايا؟ فين عشيري؟ راس التومة خويا باقي عايش الحمد لله. كنت غنموت اخويا كون ما عتقني الخرشوفي. ها هو ندوزو لك، هضر معاه. Hola, amigo. شكرا بزاف على الخرشوفي حيت عتقتي راس التومة. No hay de qué preocuparse, pendejo. ولدي مات وراجلي ما عرفتوش فين غابر. دابا يبان ابنتي، ما عنده فين يمشي. أشهد دقان، الله يجيب السلامة. ياك لاباس؟ معاك البوليس، جينا باش نحجوا على الممتلكات ديالكم. وشنو السبب؟ حيت لقينا راجل كيبيع النعناع والسكر glacé. ما يمكنش يكون هادشي بصح. لا خرشوفي، خاصني نمشي عشيري. ¿Por qué؟ حيت الحلم ديالي هو المانيا، غادي نكمل الطريق حتى نوصل ليها. Adiós, mi amigo. هاد ال slip ما غسلتيش مزيان، باقي فيها الريح ديال الحزاق. عاود فركو مزيان حتى يولي جديد. واخا الشاف، كون هاني. ندمت على النهار اللي قلت لك تزوجي بهذا، انا نسيته. طلع مكور مخور. انا اللي حماره سمعت ليك. انا كنت كنبغي فريزيتو وباقيه كنبغيه وانت وقفتي في طريقي. قل لي امتى غادي نتزوجوا؟ ما كرهتش نتزوجوا من دابا، ولكن المشروع اللي بديت خاصو الفلوس والوقت. ما تهزش الهمه، غنوقف معاك ونعاونك حتى يكبر المشروع ديالك. الطمع عمال يا عينيا، بقيت تابع الفلوس حتى نسيت راسي شكون انا. ما كرهتش نرجع مع فريزيتو حيت عرفت بقيمته دابا. غندر معاه ونطلبو يسامح ليا. الو فريزيتو، انا رمانه. اشنو باقي بغيتي عندي؟ عطيني اتساع، ما بقيتش كنحملك. عافاك، بغيت غير نتلاقاو ونشرح لك كل شيء وغادي تفهمني. بابا هو اللي بزز عليا نتزوج، انا نسيتو. انا مبغيتش، ولكن قال لي غادي نتزوج بيه ولا غادي يجري عليا من الدار. وعلاش ما قلتي لي والو؟ بابا مخلانيش نهضر معاك. وشنو بغيتي ندير لك دابا؟ بغيتك تسامح ليا ونرجعوا مع بعضياتنا كيف كنا قبل. انا قابله عليك. عطيني الوقت نفكر مزيان وغادي نرد عليك.